بطبيعة الحال غتكون واحد الفرحة كبيرة بالنسبة ليا. هذا كان واحد الحلم بالنسبة ليا تحقق منذ الطفولة كأي لاعب مغربي. كما كيعرف الجميع اننا كنا في مصر مع فريق الجيش الملكي، وتلقيت الخبر تما وكانت واحد الفرحة كبيرة، والحمد لله. هذا بالنسبة ليا فرحه ليا والعائلة ديالي، والحمد لله. كنتمنى نقدم الاضافة للفريق الوطني في وسط اللاعبين الكبار ان شاء الله الرحمن الرحيم. والحمد لله كانت واحد الاجواء اللي هي زوينة في وسط مجموعة من اللاعبين الكبار، يعني رحبوا بيا وحسينا كعائله، يعني ملي كتدخل ما كتحسش انك اول مرة كتجي، وهذا الشيء كيعكس الا الخلق ديال اللاعبين اللي كاينين. و déjà حنا كنعرفوا بعضياتنا، كاينين اللاعبين اللي لعبنا ensemble يعني في البطولة الوطنيه، يعني ما كاينش، ما تلقاش مشكل، بالزربه غادي تدخل في الاجواء، وهذا الشيء اللي كاين هنا في المنتخب الوطني المغربي. وبطبيعة الحال الجمهور المغربي.